برحب بحضراتكم مشاهدينا الكرام، ودي يعني فقرتنا اليومية في الصحف التي صدرت اليوم في القاهرة النهاردة 10 مايو 2017. وكل سنة وحضراتكم طيبين. بنتكلم في النهاردة ليلة النصف من شعبان إن شاء الله، يا رب يعود علينا وعليكم بألف خير وسعادة وهنا بإذن الله. خلينا نبدأ مشاهدينا الكرام هذه الفقرة من جريدة الدستور من صفحتها الثانية، ونقرأ هذا العنوان: الرئيس عبد الفتاح السيسي يفتتح 9 مستشفيات بالمحافظات خلال أسابيع. الدكتور أحمد عماد الدين وزير الصحة والسكان أعلن عن افتتاح 31 مستشفى خلال العام الجاري، حيث من المقرر أن يفتتح الرئيس عبد الفتاح السيسي 9 منها خلال الفترة المقبلة، مضيفا أنه سيتم افتتاح 8 مستشفيات أخرى نهاية شهر يونيو المقبل. بكده بيصل مجموع ما سيتم افتتاحه ل 17 مستشفى إن شاء الله. كشف أيضا وزير الصحة والسكان عن اعتزام الوزارة افتتاح 8 معاهد فنية جديدة في المحافظات خلال الفترة المقبلة لتخريج مساعدي جراحي عظام وفني تخدير ورعاية مركزية مركزة وصيدليات ومراقبين صحفيين وفني معامل وأشعة وبصريات وتمريض. والله يعني نأمل ان بس المستشفيات دي كلها ان شاء الله تبقى على المستوى اللي بنأمل ان هو يكون بالذات في المحافظات، لانه بيضطروا ان هم يروحوا القصر العيني على اساس ان دي اكبر مستشفى، فبينتقلوا بيبقى بيتكبدوا طبعا وبيتكبدوا معاناه ومصاريف والى اخره عشان يتلقوا رعايه طبيه يعني على اعلى مستوى. بالفعل هننتقل بحضراتكم الى الجمهوريه. وزاره الداخليه بتعلن عن تكثيف الاجراءات الامنيه لضبط الاسواق قبل قدوم شهر رمضان. كل سنه وحضراتكم طيبين. أكدت وزارة الداخلية أمس أن أجهزة الأمن المعنية بدأت في تكثيف الجهود بكافة الجهات الشرطية لضبط الأسواق والحد من ظاهرة غلاء الأسعار والغش التجاري والعمل على ضبط الجرائم التي تتعلق بالسلع الغذائية، خاصة مع اقتراب قدوم الشهر الفضيل. وذكرت الوزارة أن عددا من القيادات الأمنية اتخذت بعض الإجراءات في هذا الشأن، من بينها قيام بعض مديري الأمن بعقد اجتماع مع وكلاء الغرف التجارية بهذه المحافظات وعدد من الجهات المعنية هناك لمتابعة مدى الالتزام بالاسعار. ده شيء كويس الدور اللي بتقوم به الاداره العامه للتموين في وزاره الداخليه. لكن احنا بنتكلم في جزئيه ثانيه كمان، يعني مش موضوع ان الاداره العامه للتموين في وزاره الداخليه عليها العبء كله، لا احنا بنتكلم في مفتش التموين. مفتش التموين فين؟ هل هم قاعدين في مكاتبهم ولا هم بينزلوا بيبشروا بيتابعوا وبيرصدوا وبيدوا مخالفات؟ الناس كانت في التقارير كتيره بتشتكي من انه في نفس الشارع اكتر من بقال بيبيعوا كل واحد فيهم بسعر مختلف. بالفعل. فاحنا مش يعني المشكله متعدده الاطراف، لكن طرف اساسي هو فعلا ضبط الاسواق. الناس زي ما انت بتقول لما ينزلوا ويتابعوا كل واحد بيبيع بكام، بيبيع كده ليه، يعني بناء على المراقبه المجتمعيه بالظبط دي مهمه جدا. ولا اللي شغلتهم بقى اساسا كده بالظبط، يعني المجتمع هيراقب وبعدين وانا لاحظت هيعمل ايه يعني. انا لاحظت حاجه على فكره، الحملات دي لما بتنزل التاجر او مثلا الجزار او ايا كان اللي شغالين في المواد الغذائيه، على فكره عندهم يافطتين عشان تبقوا عارفين. اول ما بتنزل الحمله بيروح قالب اليافطه، يعني الحاجه مثلا مثلا هي ب 70 جنيه او ب 60 جنيه، هو بيبيع ب 100. اول ما بتنزل الحمله يروح قالب اليافطه اللي هي ماشي، يجيبوا لهم آلية تانية يعني لضبط الأماكن دي، يشوف الريسيت أو اللي هو الوصل اللي بيخرج بيه الحاجة اللي المستهلك اشتراها، يبقى دي المتابعة بتاعته الرئيسية. بالظبط. خلينا ننتقل لجريدة الأهرام من صفحتها الثامنة مشاهدينا الكرام: بدء حجز أراضي لإسكان التعاوني بالمدن الجديدة. صرح الدكتور حسام رزق رئيس الهيئة العامة لتعاونيات البناء والإسكان التابعة لوزارة الإسكان، أعلن عن بدء فتح باب التقديم لحجز قطع أراضي لجمعيات الإسكان التعاوني الجادة يوم الأحد المقبل، بهدف إقامة مشروعات سكنية كاملة المرافق لأعضائها بمدن 6 أكتوبر وبدر والسادات وبني سويف الجديدة وقنا الجديدة، مضيفا أنه سيتم بيع كراسة الشروط والإقرارات ودراسة الجدوى بالمقر الرئيس للهيئة. برضو اهو يعني برضو ده نوع من تنشيط
الحركه، يعني لما يبقى في اراضي وتتبني ويبقى اسكان تعاوني وكامله المرافق، ده برضو اسهام يعني من الدوله فعلا في خفض الاسعار بالنسبه للاسكان سواء الاراضي او الشقق يعني. نعم مفيش شك يعني. نعم. طيب وكانت وزاره الاسكان على فكره في فتره من الفترات عملت حاجه كويسه قوي يعني نثمن عليها، ان هو ممكن بدل ما شخص واحد ياخد قطعه ارض بيشتركوا 3 4 5 2 مثلا في قطعه ارض. ده بيسهل كتير الحقيقه سواء في دفع الاقساط او في المقدمات اللي بتتم دفعها. طيب وزير الزراعة من الجمهورية يؤكد أن 25% زيادة في صادرات الحاصلات الزراعية للخارج. أكد الدكتور عبد المنعم البنا وزير الزراعة واستصلاح الأراضي أن الصادرات المصرية من الحاصلات الزراعية هذا العام زادت بمعدل 25% عن العام الماضي، خاصة لمحاصيل البطاطس والموالح، وهو ما يعد مؤشرا جيدا لسمعة الحاصلات الزراعية المصرية في الخارج وجودتها. وأضاف البنا أن الوزارة حريصة على زيادة نسبة الصادرات الزراعية إلى الخارج والحفاظ على سمعة مصر التصديرية بما يساهم في زيادة الدخل القومي لمصر وتشجيع الاستثمار الزراعي. نتحول بحضراتكم لجريدة المصري اليوم ونقرأ من صفحتها الأخيرة في محطة مصر تخصيص سيارات كهربائية لنقل ذوي الإعاقة مجانا. دكتورة غادة والي قالت إن مجلس الوزراء وافق على قرار وزير النقل بإتاحة سيارات كهربائية لكبار السن وأصحاب الإعاقات لنقلها داخل محطة مصر للسكة الحديدية، وأضافت أن هناك اتجاه لتعميم هذا الأمر بالمحطات. من جانبه قال الدكتور هشام عرفات وزير النقل أن الخدمة بدأ تنفيذها فعليا من يوم أمس مجانا، ولمن يرغب من الشباب في الاستفادة من العمل بالخدمة سيكون بمقابل بسيط. والله يعني برضه طبعا خبر يعني فعلا شريحة في المجتمع، شريحة إيجابية جدا ولابد من دعمها بكل ما نملك، لأن ذوي القدرات الخاصة، احنا مش عاوزين نقول ذوي الإعاقة، احنا بنقول ذوي القدرات الخاصة الحقيقة، وواخدين دعم على فكرة من القيادة السياسية كبير جدا من قبل السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، لكن عاوزين أكتر من كده، عاوزين للناس دي حاجة أكتر من كده. طيب هنختتم بالدستور، وفي خبر بيقول الفنان إلهامي خورشيد في المسرح المكشوف بدار الأوبرا. بيشهد المسرح المكشوف بدار الأوبرا المصرية حفلا موسيقيا يحيي الفنان إلهامي خورشيد في تمام الساعة 8 من مساء اليوم بمصاحبة الفرقة الموسيقية بقيادة فاروق سلامة، وسيقدم إلهامي خورشيد العديد من الألحان منها دنيا الفنون لمحمد عبد الوهاب، وأول همسة، وبنادي عليك، ويا جميل يا جميل لفريد الأطرش. الله الأغاني دي حلوة قوي طبعا الأغاني القديمة. بس في حاجة عاوزين نقول هنا بالنسبة لي، ده حاجة كويسة جدا ودور هايل بتلعبه دار الأوبرا، بس يا جماعة دار الأوبرا لفئة معينة. دار الأوبرا اللي بيقدر بيدفع بيروح. احنا عاوزين الكلام ده يعمم على قصور الثقافة في الأقاليم اللي محرومة من فن رائع وراقي زي ده. الناس دي ما بتلاقيش أي أقاليم سواء في الوجه البحري أو في الوجه الإبلي، ما فيش الكلام ده، ما حدش بيروح وبيقدم الفنون المحترمة الراقية اللي فعلا لو اتعملت في أي قصر ثقافة، أنا بأكد لكم في الأقاليم المحرومة ثقافيا هتشوفوا كم هائل وأعداد هائلة من أهالي هذا الإقليم واقفين على باب قصور الثقافة إزاي. ده اللي المفروض يتم تعميمه ويتم نشره بشكل كبير. والحقيقة ده بيرفع من الضوء العام في أي طبعا يعني مجتمع، لأنه الفن ده شيء راقي بيخلي الإنسان يشعر بشكل مختلف، يفكر بشكل مختلف. بيبقى يعني احنا هنا عندنا معظم الناس اللي بتتجه اتجاهات غير سليمة، يعني ينضموا إلى جماعات إلى آخره. بيبقى هذه الفكرة إن لا عنده رياضة ولا في فنون ولا في أي نشاطات، فخلاص هو هيعمل إيه؟ أي حد يجي يقول له بقى إيه كلمتين يلا، ما هو قاعد. يعني الشباب لازم يعني دار الأوبرا اللي قادر بيروح، دار الأوبرا اللي قادر بيروح، خلينا نتكلم بصراحة. لكن الناس التانية اللي محرومة في الأقاليم، قصور الثقافة اللي موجودة في أقاليم وجه بحري وأقاليم وجه إبلي، ولا حاجة
ولا بتتقدم اي نشاطات، ولو تقدمت نشاطات على فكره من الفرق وال بتاعه القصر نفسها، قصر الثقافه بتاعه الاقليم نفسه، لكن الناس عايزه الجديد. انت بتتكلم يا محمد من منطلق انه انت برضو من الصعيد، يعني فبرضو انت ده لامس بشكل طبعًا شخصي طبعا انه ما فيش طبعا الناس محرومه ثقافيا وفنيا وابداعيا. الناس محتاجه الشخصيات اللي زي دي المؤثره في الفن في كل مناحي الفنون. الحقيقه الاقاليم في وجه في وجه قبلي وفي وجه بحري محرومين بشكل كبير جدا، في حين ان الثقافه في الاقاليم في ناس في خامات على اعلى مستوى. خلينا نشوف الجو نشوف الجو بما ان النهارده حر جدا، وامبارح كان برضو تقريبا كان 39 درجه الحراره او حاجه زي كده. خلينا نتاكد من الكام يوم اللي جايين هيبقوا شكلهم ايه في مصر، في القاهره وفي المحافظات الاخرى. بنضم الينا الاستاذ محمود شاهين وكيل مركز التحاليل الجويه بهيئه الارصاد الجويه. صباح الخير يا فندم. صباح الخير يا استاذ منى، اهلا بحضرتك واستاذ محمد وكل. صباح الخير يا استاذ محمود. صباح الخير استاذ محمود، طمنا بقى، احنا مستمرين في موجه الحر دي، خلاص احنا كده صيف، يعني امبارح والنهارده برضو جو حر ومكملين بقى لحد رمضان بالارقام دي ولا هتزيد كمان؟ هو طبعا احنا الجو اللي احنا فيه ده يعني اقرب الشبه بفصل الصيف طبعا، مفيش كلام، مع بس عدم الارتفاع الملحوظ اللي بنشوفه في الصيف بالرطوبه النسبيه. الطقس بصفه عامه شديد الحراره فعلا على القاهره ومحافظات الوجه البحري ومدن القناه وسيناء وجنوب البلاد. انما ان شاء الله النهارده في نسمه من الهواء البارد هتخش على سواحلنا الشماليه وهتقل حده الموجه شديده الحراره هناك. ان شاء الله القاهره وباقي محافظات شمال البلاد سوف تشعر بهذا التحسن والانخفاض اعتبارا من الغد باذن الله يوم الخميس. اعتبارا من حضرتك قلت النهارده هيبقى في نسمه لطيفه، بس هتبدا من امتى؟ من بالليل ولا ممكن من بدءا من العصر مثلا او المغرب؟ هي هتبدا من العصر على السواحل الشماليه بدايه من السلوم ومطروح اسكندريه وبورسعيد المناطق الساحليه كلها. الكتله الهوائيه البارده دي مع دخول ساعات الليل وبدايه اليوم الخميس ان شاء الله هتبدا تتاثر بيها محافظات الوجه البحري والقاهره. انا بسالك يا استاذ محمود لانه كتير من الناس صايمين منتصف من شعبان 13 14 15، فالناس عايزه تطمن بقى مكملين هو كده ولا درجه الحراره هتبقى تقريبا قد ايه؟ لا هو ان شاء الله درجه الحراره هتنخفض نسبيا من بكره ان شاء الله. يعني لو قلنا القاهره النهارده متوقع ليها ما بين 39 و40 درجه، ان شاء الله بكره الخميس هتنخفض 32. يعني بنتكلم في 7 درجات. الله يفرحك يا استاذ محمود بصراحه. بالظبط. طبعا الله يخليك، ربنا يفرحك بصراحه. بشكرك شكر جزيل الاستاذ محمود شاهين وكيل مركز التحاليل الجويه بهيئه الارصاد الجويه، شكرا لك. طيب معانا سياده العقيد عماد حماد مدير اداره الاعلام والعلاقات بالاداره العامه لمرور القاهره. صباح الخير يا سياده العقيد. صباح الخير استاذ محمد. اهلا بيك يا فندم. انا يوم طيب على حضراتكم والساده المشاركين. يوم سعيد على حضرتك وعلى كل القائمين على العمل الوطني في الاداره عند سيادتك يا فندم والجهد الكبير اللي بتقوموا عليه. طمنا يا فندم ايه الاخبار النهارده؟ طبعا النهارده يوم الاربعاء ويعتبر يوم الاربعاء ده يعني اكيد في زحمه كبيره جدا هتكون يعني. لا احنا الحمد لله حتى الان ما دخلناش في معدلات ذروه الكثافه الفتره الصباحيه، لذلك كافه محاور القاهره تعمل بشكل جيد. طبعا هي فتره الكثافه الفتره الصباحيه بقت اقل من الاسابيع الماضيه نظرا لبدء الامتحانات وانتهاء الامتحانات في بعض المدارس او بعض المراحل التعليم الاساسي تم انتهاء الامتحانات منها، ده خفف حده الامتحان في الفتره الصباحيه على كافه محاور القاهره، لكن مؤثر بشكل سلبي على ازدحام طول اليوم او الكثافه طول اليوم في الفتره خاصه اللي بعد الظهر اللي هي من بعد الساعه 1 الظهر اللي هي الاعطال الكثير نتيجه ارتفاع درجه الحراره حراره الجو، فدي مؤثره بالسلب على حركه الاعطال الموجوده في السيارات سواء كوبري اكتوبر سواء مثلا الازهر او الكباري بصفه عامه، دي بتاثر بالسلب على حركه ودي اللي عامله كثافه وعامله زحمه. كان ناس كتير بتسال امبارح ايه
الزحمه سبب الزحمه دي، لكن كوبري اكتوبر كان عليه كم كتير جدا من الاعطال بسبب ارتفاع درجه حراره الجو. هنستعرض مع حضراتكم اهم المحاور في القاهره، الحاله فيها حاليا ايه من خلال الشاشات ومن خلال الرصد الميداني اللي عندنا. هنبدا بكوبري اكتوبر وهو الاهم بالنسبه لسكان القاهره والجيزه. اذا كوبري اكتوبر يعمل بشكل جيد حتى الان، سواء للقادم من مناطق مصر الى مدينه نصر متجه لمناطق الجيزه او العكس القادم من مناطق الجيزه اتجاه القاهره، لازال كوبري اكتوبر يعمل بشكل جيد في الاتجاهين بحمد الله. فقط منطقه الابطاء في السير هي المنطقه اللي من اعلى مدن الجيزه حتى مدخل الوصله المعلقه في الاتجاهين. كافه الكباري اللي ربط ما بين القاهره ومدينه الجيزه تعمل بشكل جيد حتى الان. حتى كوبري عباس لازال يعمل بشكل جيد حتى الان، عشان كده احنا ما نطلعش التغيير مسارات بالنسبه للفتره الصباحيه حتى الان. عندنا مساء الاربعاء في القادم والمتجه يعمل بشكل جيد ايضا، سواء القادم صلاح سالم او متجه صلاح سالم. لازال محور صلاح سالم يعمل بشكل جيد باستثناء منطقه الاجهزه اللي بتشهد بعض الكثافه نتيجه وصول الكثافات الخاصه بنقل الموظفين في الاجهزه المتواجده على محور العروبه. عندنا ايضا منطقه كورنيش النيل في منطقه مسير ومنطقه وزاره الخارجيه تشهد بعض الكثافات ايضا نتيجه وصول الاتوبيسات الخاصه بنقل الموظفين في نفس الاماكن ووصولهم الى اماكن عملهم. دي بتاثر بالسلب على حركه المرور في منطقه كورنيش النيل، وان كانت تاثيرها حتى الان لا زال طفيف على محور الكورنيش. مدينه ومخارج القاهره لا زالت تعمل بشكل جيد حتى الان. ايضا بالنسبه لمحور الاقتراض سواء في القادم او متجه لمناطق المعادي لا زال يعمل بشكل جيد. مصانع ومنازل الدوله ايضا لا زالت تعمل بشكل جيد. الحمد لله ما عندناش اعطال كبيره، ما عندناش مصادمات كبيره نقدر نشير اليها نحول خلالها مسارات. ايضا القادم من المنطقه الشرقيه سواء محور الثوره سواء محور المشير والامني لا زالوا المحورين يعملوا بنفس الكفاءه وبشكل جيد حتى الان بدون اعطال وبدون مصادمات وبدون تحويل للمسارات على كافه محاور القاهره. لا زالت الحاله معدلات سير طبيعيه على كافه محاور القاهره حتى الان. سياده العقيد، سؤالي الاخير بعد اذن حضرتك، ما فيش شك ان انتم بتقوموا بدور ايجابي ورائع جدا، وكان في الفتره الاخيره في حمله قمتوا بيها لرفع كل السيارات اللي هي بتبقى مركونه ليها سنه واثنين واكتر وبتبقى ترخيصها منتهي والكلام ده. لكن انا على الناحيه الثانيه يا فندم عايز اسال حضرتك، هل هناك اجراء ممكن يتخذ قبل كم السياس اللي في الشوارع يا سياده العقيد؟ حاجه مؤذيه لابعد الحدود. الناس دي هل هناك ممكن اجراء يتخذ ضدهم يا فندم؟ كل واحد حاجز لي 5-6 متر وبيتحكم فيها. الحاجه الثانيه يا سياده العقيد بعد اذن سيادتك، تلاقي قدام كل منشاه او كل عماره او كل مؤسسه اما يا فندم حد من نفسه كده حافر وحاطط حاجزين وسلسله صاحب الملك بقى، او جايب يعني كتل اسمنتيه وفيها برضو القوائم الحديديه دي وحاجز قبل المبنى بتاعه لغايه اخر المبنى. ده اجراء ممكن يتخذ ضد الناس دي يا فندم؟ طيب هو بالفعل فندم زي ما حضرتك بتقول، هو فعلا ان كل اللي حضرتك ذكرته دوت مخالف للقانون وبيتم اتخاذ. ده احنا عندنا كمان هنا قدام مسبيرو يا فندم، يعني قدام العمارات اللي قدام مسبيرو بنفس الشكل. احنا خصصنا حضرتك رقم 136 دوت رقم إغاثة على مدار 24 ساعه وشغال على 10 خطوط بيتلقى البلاغات الخاصه بمزاوله المهنه بدون ترخيص زي مهنه المنادي. في جنة منها بلاغات احنا مثلا في شهر عاملين حوالي 2000 ممارسه مهنه بدون ترخيص اللي هي مهنه السايس اللي حضرتك بتتكلم عليها في مناطق القاهره بالفعل. وتم تحرير محاضر حوالي 650 محضر لمنادين او ممارسين مهنه المنادي بدون ترخيص في مناطق مختلفه من القاهره، خاصه المناطق التجاريه لانها اصبحت القاهره تتسم بالبلطجه فعلا. وكان في توجيه من السيد وزير الاقتصاد الشأن، وكان اللي هو خالد عبد العال مدير امن القاهره والسيد اللي هو على متولي مدير مرور القاهره كان في الاجتماع قالوا نخصص الخط دوت لتلقي هذه البلاغات، وبالفعل احنا شغالين فيها حتى الان. بيتم بلاغات كتير جدا وبيتم التعامل فور تلقي البلاغ. البلاغ دوت بيتدون في محضر وعقد بيتدون في دفتر وعقد تدوينه في الدفتر بيتم تكليف احد رجال المرور او رجال مباحث المرور تحديدا الانتقال للمكان اللي فيه الشكوى، بيتم القبض على المنادي وتحرير محضر. عقد ذلك بيتم عرضه على النيابه والنيابه وشانها بالنسبه للاجراء. طب بالنسبه بقى للحواجز يا سياده العقيد؟
بالنسبه للحواجز بيتم الاتصال ايضا على 136 وبيتم مقابله الحي، لان الحي هو اللي بيحرر المحاضر الخاصه بالاشغالات. لا الحي يا فندم مش هنعول عليه عشان نبقى صراحه وما حدش بيعمل حاجه يعني هو المعتاد يعني بنعول على حضراتكم بصراحه. المحليات ما حدش بيعمل حاجه. هو بيتم اتخاذ اجراء ومحضر رسمي بس بالتنسيق مع الحي في هذا الشان، ان هو اللي بيجيب العمال بتوعه بيكسروا الحديد دوت او بيشيلوا كل هذا الكلام. وكنا عاملين حمله كبيره جدا في منطقه مدينه نصر ومصر الجديده لازاله الحواجز الحديديه وما شابه ذلك اللي بتعمل اعاقه للسير او بالفعل شابه ذلك في هذه المناطق، واحنا لازلنا مستمرين فيها. واي بلاغات بعد اذن حضراتكم يتم الاتصال على 136 لاجراء هذه المحاضر او للانتقال او اي شيء يخرج المرور. طب نرجو حضرتك عاوزين تكثيف بقى حوالين المبنى يا فندم بالنسبه للمنشآت اللي حوالين المبنى، وحضرتك طبعا اكيد متابعها وعندك تقارير بالنسبه لها يا سياده العقيد. اعتبره بلاغ على الهواء يا فندم وحاضر. ربنا يخليك يا فندم، ميرسي لذوقك يا سياده العقيد. سيد العقيد عماد حماد مدير إدارة العلاقات والإعلام بمرور القاهرة، بشكرك شكرا جزيلا وبشكركم على الجهد اللي حضراتكم بتقوموا بيه لخدمة المواطن المصري. طبعا قبل ما تقدمي فقرتك الزراعيه بتاعت زميلنا عيد حواشي، انا بشكر استاذ علي ابو زيدان طبعا محرر الفقره الصحافه الخفيفه، وهيكون معانا برضو علي في الصحافه التحليليه. خلينا طمنا على حاله الجو، خلينا نشوف احوال الزراعه في مصر. زميلنا عيد حواش عمل لنا فقره عن محصول التفاح في مصر، خلينا نروح نتابعه ونكمل مع بعض فقرات صباح الخير.